الأصل الأول من الأصول الثلاثة والسؤال الأول الذي تسأل عنه في قبرك من ربك؟ لندل أرنانغان لنتان كون لندتي كأبور مكوان هون كون بوني جومي ما بماذا تجيب؟ كون جابر سلامه تقول ربي الله إنك الله وني جومي أم الذي رباني أي الذي خلقني ورزقني أم تقولون ما أنا كانكو تجيمي كانكو نكو أرسكيمي هذه تربية للبدن للظاهر وأيضا تربية للباطن أنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام حتى نتربى من الباطن والظاهر. إن النئين وتجيء النئين أنهم كوفينج كبانجوا كون الله سبحانه وتعالى وجيب جيبني دفتر ما كون القرآن الكريم كفيهن وفيه نئي ندر جل فيه واو فتو ده نادي باورين كجمع نادي ندرين. فإذا كان هو الرب لابد أن يكون هو المعبود لابد أن يعبد الله سبحانه ولا يعبد غير الله لأنه لا خالق إلا الله. استأذني أفعل لتيا إيرك وأنا مكانك تجمع مكانك نجومي ما هرايا غو هندا دوار سونا مكانك الله سبحانه وتعالى بارو مكانك ونتجرو مكانك هندي دوار. ولهذا لا يمكن أن نصرف شيئا من العبادة لغير الله. كل واحد واتا أون يتدري سيدا كبر فندق ولا يوغا الدوار قال وأنك ورا الله سبحانه وتعالى. كل من صرف شيئا من العبادة لغير الله فهو مشرك شرك أكبر خالد مخلد خلود أبدي في النار إلا أن يتوب. كلام أم كفدو الله سبحانه وتعالى إمر نون دوار هاري كان كوري كونه شركوه ستاي وما يدون دون أتوب علي هاري كون لطو ويت سيونا هرا أتوب سكت ورد ماكو أدو وما يد. هل معنى هذا الكلام أن نريد أن نكفر الناس؟ إسكت دون كوكو حالا ونيا وري حالا عند وند مسي أتيجي كف كفي دي الله سبحانه وتعالى ونات ييت وند ماري هيفر دي يم بين. لا نحن نريد بهذا الكلام أن نتعلم حتى نحذر ونحذر غيرنا من الوقوع في الشرك. ونحن نقوم فاني من حالو قول نياور ننكو هندون كوفيو يمبي بين أندو كوندون الشركو برنتو دون. ليس لنا أن نحكم على الأشخاص فلان كافر فلان مبتدع هذا لا ليس لنا هذا لكبار العلماء للقضاء الشرعيين. على نامن إنو قول وندم أورو كو كافر أورو كو نتو سينجو نوني ديوا ننكو ودن كو جوما قاندو بين. نعم إذن لابد أن نعرف أن العبادة حق لله سبحانه وتعالى فلو في مرة واحدة في حياتي سجد لغير الله هذا هو مشرك شرك أكبر والله أعلم. ستاي وني أوتيجي وين أندو بلت ديوانغال كو الله سبحانه وتعالى كانكو تووداني ستاي قول وين نوني ديوان سيفا سجنغول كو أنا الله سبحانه وتعالى نواتر انغورنا مكوران ستاي وني توبال أندو ورو هلايكو كفدو الله سبحانه وتعالى مانا كفدو انترو شركو مورو.